أخذ بيدها قال عمه انظري هناك إلى حيث القبور. شاف القبر، القبر شايفتنا راية حمراء وترفرف على شاهد اللي عند رأس الحسين، لكن جثة بلا رأس والرأس وياك يا زينب. أخذ بإيدها ونظر إليها، سبابتك قال لها شوفي ما هو هناك قبر أخيك الحسين. ما شافت القبر صاحت قبر الشهيد ابن أمي. يلا بانت لنا، لا بعد ما صار ولا نوح جميعا. وقلت لك هاي الليلة مثل ليلة عشرة، قبر الشهيد ابن أمي. قبر عسى يا الوالي، يا الله ماتن يا كربلاء رديهم وياي وعلى العزيز احشاها ردي حشا شبت نار الحزين بحشاها ترجع بنايا ولياها ما ينتظم ممشاها في طلعتي يا كربلاء وفي رجعتي محتارة وفي رجعتي يا كربلاء بترابك صار القبر والحاير، صار القبر والحاير يا كربلاء من فضلك صرتي ملاذ الزاير، صرتي يا كربلاء رديهم ورحمي لقلب الطاير، ورحمي لقلب الطاير في طلعتي يا كربلاء وفي رجعتي محتار. أويلي هذا مل علي بن فايز، مل عطيش عندك. قولوا لحادينا يمر مر الغار، سلم على الوالي وننصب. قولوا لحادينا يمر والله نروي قبر خوه يا بدمعة يا ريا فوق القبر احضرني المني نادى العلي وياه وياه اكسب معاه لليوم يا نعمان مروا بعماتي وخواتي الارض قال فنعصي لك امر يا ابن الشفيه وعرج على قبر الشهيد وصار لنياح والعابد السجاد من فوق الجبل طاح
وزينب تناني عاي عز اللي قضى قرت على قبره ويتامى خسوية ظلت تناني يا يتامى ويا نساوين هيلو تراب القبر بدخل منظر حسين منظر تجف اللوبك من غير واسكن مع ولارين هالدنيا الدنيا